السلام عليكم. هذه قصيدة بعنوان حب الوطن من نظم الراجع فوربي محمد مراد. شوف شعب المغيب على الدوام نساه مع رجاله شبتين بحب الوطن حب مالو منتهى. سعدنا بهذا الوطن الحبيب بحسنه وجماله ليه توريخ عظيم بين الوطن فقلنا معلاها. كل من راه يقول سبحان ربنا جل جلاله من خلق جنة فوق الأرض بالمكارم في هداها. كل هذا من فضل الله من بعث فيه رجاله شيدوه في حسن التقويم بالمآثر مغلاها. منهم فاتح المغرب من طور في جباله سيدنا مولاي ابليس الكبر من سلالة طه. في مدينة زرهون ضريح ليه ماليه مثالو ليه زوار زرع الدواب بنية بوفاها. وفي عهد مولاي اسماعيل بن الشريف من شيام خصالو من المحبة العظيمة ليه والحفاد ولاها. ودار عنو كفات فيه العقول من خالص مالو يا لها من قبات تحيي النفاس من شرب سماها. وبقات عادة من جد لجد من الصلاة نفهالو من الزيارات وترميمات كداك هيبات معاها. وشهادة السيرة وفي عصرنا اليوم تابع من والو سيدنا أمير المؤمنين كل سنة بعطاها. من الزرابي ونحاير هايلة من خيار فحالو كداك هيبة ملكية والدعاء معاها. بعد هذا يجمع الحاضرين يقول اللي سالو جول تعرف نشوف مغربنا بما يداها من المتون العريقة في غربنا السلب من جالو انداثرت بهلا وبقات غير عبرات نراها. إذا طلعتي زمن النور هاولي لا فقبالو وعند شمالك طرق سيدة سبان عقباء اسمها هي عقبة العربية. الطرق سيدة كانت سميتها اسمها الرومان هي عقبة العربية اليوم من رات نجالو تمتع من طرف شهر سايس تحب حلاها. بعد هذا باباصة وشالة وتابودة جالو ونكروا ما يشبه اليوم لا أثر لها. المحبة سكنت في قلوبنا من أوله بين العرب والأمازيغ المحبة بوفاها. كذلك التعايش بين الديان كلها في مجاله صرف الحسن اللي بيناتنا بها وتلاها. يا المولى داوم هاد الحسان وصدق كمالو وحضروا يا ربي مغربنا نعيشوا في رفاها. فضل العرش المالك الشاب حنا جنود وبطالو طايعين الامر فيما يقول في اللي يرضاها من فكار ومشروع كبير جاب للشعب ديالو تنمية البشرية جابت الخير معاها. يا إله فضلك مالكنا تعينوا في عمالو سيدنا سيدي محمد السادس بالفقاهة وشد بيدو يبلغ المراد زل قصدو يفالو وحجبو بسبع المتان
بعد كل من يكرهه. واحد سيدي محمد، واحد سيدي ولي العهد، قرت نجالو سيدي مولاي الحسن جبوب صوت طه، والأسرة الملكية رضاه والعطفين نالو، اللي دعوا السيدي عند ربنا بقبول دعاها. يا الحضرة قولوا معايا جميع بلسانو حالو، الله يبارك في عمر سيدي اللي قطع ابو فاها. وارحم يا ربي المجاهد من قوات فضالو، لمحرر هذا الوطن من فرنسا ونباها. سيدي محمد الخامس جنة الخلد آلو، زوار جدو عين الرحمة الشفيع محمد طه. وارحم يا ربي من كان فد حكمات فعالو، من بن عباس يا خضرا سلموا القرآن معاها. سيدنا الحسن الثاني جود فضلك ينالو، حرر الصحراء بحكمتو وحج عمولو تراها. وعم برحمتك يا ربي من فضله من نالو، الشياخ والمحفزين مع العلماء وفقها، والسلام نهيبو للعارفين دلقوا الفصالو، من مدينة بهز مكناس بطيبناها وهواها، من خديم العتاب سمو يا اللي كيسغالو، محمد مرعازي والختام الشهادة لقاها. يا المولى تحفظو غريبنا من كره الدالو، عدوا مرايتنا تبقى صايله في جو عليها.